أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अगर आप लोग मेरी कुरान पाक के ट्रांसलेशन की वीडियोस के साथ साथ रेसिटेशंस की वीडियोस भी पसंद करते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।